بفوتوا حشاشين بيطلعوا مروجين، بفوتوا مروجين بيطلعوا تجار. أنا اللي حمش. مين؟ خاف على عذريته. أنا اللي رح أوعدك إنه هيدا الملف بيتسكر بشرط. يا من إب يا من إب. شرعوا الحشيشة عايش أحلى عيشة. سلام. طلعت يا ابن الكلبة. عدم بحب بهالأيام. جورج، لكن على جورج وعيشته. ليش عيشتكم أحسن من عيشتنا يعني؟ عيشة الخرا. وبرحمة خليل مثل ما عم خبرك. لا أبو علي زلمة مدعوم، أنت شو؟ هيك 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 صار معي مصاري. جهزتوا الطلبيات؟ قلتي له سرو وجيب حتى نعيش. هو رجالي. وبتعرف إنه ترويج المخدرات في حبس 5 سنين؟ الحبس للرجال. كلها سيجارة نفخناها مع الشباب، وين المشكلة يعني؟ جماعة 14 عم بيسلموا على جماعة 8، وعين التينة بمعراب، ومعراب تخاوى مع الحزب. شيء بمخول دماغي يا رجل. كيس تشريع زراعة الحشيشي. شرعوا الحشيشي. زرعنا تلالك يا بلادي زرعناها حشيش. في حشش معك.